شوفوا الاخوان، احسن فيديو اللي يقدر تشوف اليوم هو هذا الفيديو هذا. صراحة الفيديو واعر. شوف كيفاش نقذوا ديك القطة مسكينه. احلاش المغاربة كيعجبوني انا بعدا في هذا الشيء هذا، شي حاجة اللي يقدروا يساعدوا كيساعدوا بالرجوله. وهذا الفيديو هذا الا كتنشر في مواقع التواصل او لا وقع في اوروبا ولا في شي دولة اخرى، غتجبر كلشي كيهضر عليه. الحاجة هذه راه انسانيه. وتحية كبيرة لهاد الناس ديال النظافة. صراحة الا بزاف المرات كنشوف انايا كيعدلوا شي حاجة اللي صراحة واعرة، بحال ديك خونا اللي كتجبرها الاخوان 50 مليون وكنرجعها عطاها المخزن، وهذا اللي انقذ هاد القطة. تحية ليلو صراحة كبيرة، تحية للجميع واي واحد انساني تحية ليه من هذا المنبر. وها علاش المغاربة الصراحة كيعجبوني المغاربة ملي كيتحدوا على واحد الحاجة الخير. تحياتي للجميع. هلا الاخوان، واللي عجبو هاد الفيديو وعجبو هاد التطوع ديال الناس يخلينا في التعليق، وخليونا الراي ديالكم. واللي بغيت نقول لكم الاخوان، انسان الا قدر ما يساعد شي حاجة غير يساعد، راه ما تقدرش تعرف شنو غادي يلاقي ديك الخير. راه تكون ماشي في الموتور، تكون ماشي في الطوموبيل، تكون مسافر، وتكون مكتابه عليك واحد الحاجة اللي ماشي مزيانه، ولكن بديك الخير اللي درتي راه الله عز وجل كينجي شحال من واحد. فلهذا الانسان الا جاتو صدفة شي حاجة غير يدير الخير وما يخافش. وتحية كبيرة لهاد الناس هادو العمال النظافة، لاي واحد كيعمل الخير. تحية للجميع.